إنه يصرخ طالبا مساعدتنا، ولكن من أين تأتي صرخاته؟ توقفت الصرخات، لكنها كانت تأتي 100% من مرحاضنا. فلنذهب بسرعة ونرى. انظروا إلى هذا، ها هي قبعة بوكويو الأصلية ملقاة في المرحاض. ولكن ماذا حدث لبوكويو؟ إذا عرفتم ماذا حدث لبوكويو ضعوا إعجابا على هذا الفيديو الآن، وسنرى معا لقطات المراقبة فورا. لا أستطيع أن أصدق هذا. في تسجيلات كاميرات المراقبة الخاصة بنا يمكن رؤية تدفق المرحاض وبوكويو. يجب ألا نضيع أي وقت، وعلينا مشاهدة التسجيلات فورا. كما ترون بوكويو يحاول الآن هزيمة تدفق المرحاض. بوكويو مندهش حقا وينظر باشمئزاز شديد إلى داخل المرحاض. لا، ماذا يحدث لبوكويو؟ المرحاض يلتهم بوكويو الآن. إنه يقاوم لكنه لا ينجح ويدخل المرحاض. لقد اتهم آكل المراحيض بوكويو للتو. ماذا حدث هنا للتو؟ بوكويو اختفى ببساطة. ماذا سنفعل الآن؟ بمساعدتكم أنتم فقط يمكننا إنقاذ بوكويو. كل ما عليكم فعله هو الاشتراك المجاني في قناتنا. لدينا هنا خريطة للصرف الصحيح، حيث يمكن لآكل المراحيض وبوكويو أن يتواجدا في أي مكان. أيمكنكم أن تروا آكل المراحيض قد أكل بوكويو، لذلك رأسه يخرج من المرحاض. المجاري متصلة ب5 أماكن إجمالا، حيث يمكن لوحش المراحيض أن يتواجد. تؤدي المسارات هنا إلى غابة مخيفة أو إلى عجلة فيرس مهجورة. هنا يؤدي طريق من المرحاض مباشرة إلى السوبر ماركت، وهنا تنتهي المجاري عند قارب. لكن ماذا يريد سيفون المرحاض وبوكويو بقارب؟ لكن نهاية المجاري تؤدي حتما إلى هذا المنزل المتهالك. سنراقب اليوم جميع الأماكن ال5 بطائرتنا المسيرة لإنقاذ بوكويو من سيفون المرحاض الشرير. ألم تسمعوا جميعا بوكويو في بداية الفيديو؟ لقد صرخ طلبا للمساعدة لأن المرحاض الشرير يريد أن يلتهمه. نحن نعيش هنا في الأعلى، ولهذا السبب سنطير معكم أيها الموجودون هناك مباشرة إلى هذا السوبر ماركت. أولا الآن دعوا الجميع يضعون إعجابا آخر لبوكويو. بمساعدتكم فقط يمكننا إنقاذه. ولن نضيع الوقت. وسنطلق الطائرة المسيرة فورا الآن. نحن الآن هنا عند السوبر ماركت، ويمكنكم أن تروا لا يوجد هنا شخص واحد. بوكويو المسكين لقد ابتلعه سيفون المرحاض بكل بساطة، وسننقذه معا بمساعدتكم. يجب أن نجد بوكويو. هناك مرحاض وبوكويو. رأس بوكويو يطل من المرحاض. لحسن الحظ وجدناه فورا عند موقف سياراتنا. هذا يعني أننا في المكان الصحيح. خريطتنا صحيحة. علينا أن نواصل الطيران. أين ذهب؟ لقد انطلق. كان سريعا جدا. وكلكم حطوا لايك لبوكويو عشان يصير قوي جدا. شفتوا السيفون صار عنده عجلات وانطلق. إلى أين ذهب؟ لقد كان سريعا جدا. لقد اختفى فجأة. طائرتنا المسيرة ما بدي اللحاء. إذا نكون حذرين جدا حتى لا يتلف سيفون المرحاض طائرة 9. هذا سيفون المرحاض الشرير. ماذا يفعل ببوكويو المسكين؟ وأنتم جميعا تحبون بوكويو. كلانا يحب بوكويو، وهو في الحقيقة لا ذنب له في أن سيفون المرحاض يأكله ببساطة. الشيء الوحيد الذي تبقى لدينا هو قبعته الزرقاء. يجب أن نعيدها إليه، لذلك سنطير الآن على طول الشارع. هل أطير يسارا أم يمينا؟ لا أعرف. السيفون قد يكون ذهب إلى اليسار أو إلى اليمين، لكن لا يوجد هنا سيفون. هذا يعني أن علينا الذهاب للجانب الآخر. الآن نذهب لليمين لنرى الآن يمينا إن كان هناك أحد. وكمان حطوا لايكاتكم، فقط بمساعدتكم يمكننا إنقاذ بوكويو. أين ذهب شطف المرحاض؟ ها هو شطف المرحاض وبوكويو. أنتم ترونه وهو يبتعد. بأي سرعة يبتعد؟ كم كانت سرعته من فضلكم؟ كيف لسيفون مرحاض أن يسير بهذه السرعة؟ لقد رأيتموه؟ لقد انطلق للتو في الشارع لنطير خلفه. لكن أين ذهب؟ هنا شوارع كثيرة وطرق باتجاه واحد. سأفعل وضع التيربو الآن. يا جماعة انظروا كم نطير بسرعة. دروننا يستطيع الطيران بسرعة كبيرة أيضا. واو دروننا تحطمت. لا، لم تسقط. انتظر إنها مقلوبة. أقلبوا الكاميرا، أقلبوا هواتفكم يا جماعة. أنتم ترونها. هناك تدفق المرحاض، وهذا بوكويو. ماذا يفعل؟ لكن لا يمكننا الطيران بعد الآن. هذا يعني أننا نحتاج الآن طائرة مسيرة جديدة. يمكنكم رؤيته. هذه دروننا الجديدة. بهذا يمكننا الآن إنقاذ بوكويو. يمكنكم رؤيته. نينا تتصل بنا، صديقة بوكويو. ردوا فورا. أريد معرفة ما لديهم ليقولوا. مرحبا، هذه نينا. أتصل بكم لأنني أشعر بقلق شديد. لم أعد أجد صديقي المفضل بوكويو. لقد اختفى ببساطة، ولا أعرف على الإطلاق ما الذي جرى له. عادة ما يتصل بي دائما أو ينتظر في أماكن لقائنا المعتادة، لكن هذه المرة الوضع مختلف تماما. لقد بحثت عنه في كل مكان، لكن لم أجد له أي أثر. أرجوكم، أنا بحاجة ماسة لمساعدتكم. أنتم الوحيدون الذين أستطيع أن أثق بهم في هذه اللحظة. ربما يمكنكم اكتشاف شيء ما أو البحث عنه.
لدي مجرد تخمين. بوكويو يتواجد أحيانا في الغابة المخيفة المهجورة، ربما يكون هناك أو في مكان قريب. هذه الفكرة تخيفني، لكن لا أعرف أين أبحث في مكان آخر. إذا رأيتم أو سمعتم أي شيء أرجوكم اتصلوا بي فوراً. ينتابني شعور سيء للغاية، وأتمنى فقط أن نتمكن من العثور عليه في الوقت المناسب. أرجوكم لا تتركوني وحدي مع هذا الخوف الشديد. أنا أشعر بقلق كبير عليه حقا. لقد أغلقت السماعة. هل سمعتم ماذا قالت؟ إنها قلقة بشكل لا يصدق بشأن بوكويو. للأسف لم نتمكن من إخبارها بعد الآن أن آكل المراحيض قد أكل بوكويو، لكن الخبر الجيد هو أن نينا أخبرتنا أين يمكن أن يكونوا. نينا تشك بأن بوكويو يختبئ هنا في هذه الغابة المخيفة، لكن ماذا لو ذهبت توالي تنشبولونغ مع بوكويو إلى عجلة الملاهي؟ لكن ألم تسمع نينا؟ إنها أفضل صديقة لبوكويو وعلينا أن نثق بها، لذلك لن نضيع الوقت وسنطير بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى هذه الغابة المخيفة. لقد سمعتم نينا تتحدث عبر الهاتف. إنها تشعر بالقلق على صديقها المقرب بوكويو. بالطبع نحن قلقون أيضا، لذلك ذهبنا مباشرة للغابة. إلى أين نطير؟ هل نطير يمينا أم نطير في الاتجاه الآخر من الغابة يسارا؟ كانت هناك علامة على الأرض، لكن الأفضل أن نقول لا ونطير مباشرة. سنحلق الآن معكم فوق هذه الغابة بأكملها. أبقوا أعينكم مفتوحة، يجب أن ننقذ بوكويو. تواليت إيتر موجود حتما في هذه الغابة، نأمل ذلك فقط. وهذه المرة لازم أكون حذرة، ومش عندنا طائرات احتياطية أخرى. يمكن دي آخر طائرة بدون طيار لدينا، ويجب ألا نسقط. معنا طائرتان مسيرتان فقط، ولهذا نحن الآن في الغابة. هناك الكثير من الأشجار، يجب أن تنتبه جيدا. ظننت أني رأيت شيئا هناك في الشجيرات، لكن لم يكن شيء. تعرف، هو يرتدي أزرق. بمجرد أن ترى شيئا أزرق فلا يمكن أن يكون إلا بوكويو. إذا رأيتم شيئا أزرق فأخبرونا بذلك بالتأكيد بوضع إعشاء. أو لا، انظر، إنهما بوكويو وتواليت تير. ماذا يفعل هنا؟ لا أعرف، لكن كان صحيحا. نينا كانت محقة. ذهبوا إلى الغابة. شفتوا، والتواليت انطلق بسرعة مع بوكويو لدرجة أنني لم أحظ بفرصة. نطير بسرعة خلفه الآن، فقط على طول طريق الغابة. أنتم ترونه وأنا لا أجده، لقد هرب. لكن هل لاحظت كيف كان في الشارع ولم يكن في الغابة العميقة؟ سأطير الآن من الغابة، ربما نرى أفضل بكثير من الأعلى. من هناك قد نرى الغابة كلها، وهناك سنجد بوكويو مجددا. أبقوا أعينكم مفتوحة، لقد رأينا بوكويو مجددا الآن. هذا يعني أن نينا كانت محقة تماما. الآن ترون نحن عاليا جدا لدرجة أننا نرى الغابة بأكملها من الأعلى. المشكلة الوحيدة هي أنني لا أجد أي شيء هنا. أرى فقط تاج الشجرة. لم أعد أرى الغابة بسبب كثرة الأشجار. حنطير للأمام مباشرة. لازم أن نجد فسحة في مكان ما، فتحة نشوف إيش ما بداخلها. كيف لنا أن نجد تواليت تيتر وبوكويو هناك؟ من فضلك. والمشكلة هي حتى لو أردنا العودة إلى الغابة لم أعد أجد المدخل. لا تستطيع أن تطير هكذا في شجرة. هذه دروننا الأخيرة. انظر، هنا بالأسفل توجد فتحة صغيرة، سأطير بها أقرب قليلا الآن، ربما نتمكن من رؤية شيء هناك. هذه فكرة ممتازة، علينا أن نحلق ببطء ثم نرى إن كان هناك شيء في الأسفل. ولا تغلقوا الفيديو وشاهدوه من فضلكم حتى النهاية، هذا مهم. نحن نريد. لا، ما هذا يا ترى؟ عدد كبير جدا من المراحيض. مفتشون يفتشون الغابة كلها، لكن ما في بوكويو، كانت كلها مراحيض فارغة. هل تعتقد أنهم ربما ما زالوا يبحثون عن باتو أو إيلي الآن؟ أو نينا، هي اتصلت بنا للتو، أليس كذلك؟ أكيد تعرفون جميعا أصدقاء بوكويو، باتو، البطة أو إيلي، الفيلا الضخمة. لا تقل لي الآن الغابة مليئة بآكلي المراحيض. لا أعرف شيئا واحدا فقط، أنني وجدت المدخل مجددا. هنا طريق وتقاطع، من هنا مستقيم، يسار، يمين، في كل صوب. لقد طرنا يسارا، لقد طرنا يمينا، لذا سنطير معكم الآن مباشرة. إنه طريق صغير جدا، أعتقد أن هذا مخبأ جيد لتويليتيتر، لأن علينا جميعا إنقاذ بوكويو حتما. ذاك باتو. تواليتيتر وباتو. ماذا يفعل تواليتيتر وباتو الآن؟ ألم تروا ذلك؟ إنه يؤكل. لا، باتو المسكين، البطة المسكينة ذات القبعة الخضراء. والآن يتصل بوكويو أيضا. رد علي، أريد بشدة أن أعرف ماذا سيقول بوكويو. إذا لننطلق الآن. إين بوكوجو؟ بك قادة تندبتري أمام من تحرير نفسي. هذا التواليت تير لم يعد يمسك بي، لكن منذ ذلك الحين أصبحت وحيدا تماما. لا أعرف أين أنا بالضبط. لقد فقدت كل إحساس بالاتجاه. كل شيء هنا مظلم، بارد، ويشعر بالغربة التامة. أنا عالق هنا، في المجاري في الأسفل. الممرات ضيقة والجدران رطبة والماء يقطر من السقف في كل مكان. أحيانا أسمع أصواتا عالية قادمة من الأنابيب، ثم يعود كل شيء ليصبح هادئا تماما. أنا خائف من التحرك لأنني لا أعرف إلى أين يمكن أن تقودني هذه المسارات، لكن هناك شيئا ما بالقرب مني تماما. أسمع صوت ماء،
إنه يختلف عن صوت القطرات التي تسقط هنا في الأسفل. يصدر خريرا خفيفا وكأنه يجري، ربما يكون نهرا أو بحرا أو حتى محيطا واسعا. أرجوكم ساعدوني في العثور على طريقي. ابحثوا عن أي شيء له علاقة بالماء. بوكويو قفل الخط للتو. هل سمعتم ما قال؟ لقد تمكن من التحرر من آكل المراحيض ويصنع شيئا له علاقة بالماء. إذن بوكويو لابد أن يكون هنا عند القارب، فالقارب يحفر. والآن يجب أن نسرع معكم جميعا لأن بوكويو تمكن من تحرير نفسه من بطن آكل المراحيض. لهذا السبب نطير الآن بالدرون مباشرة إلى هذا القارب. نحن الآن عند القارب بالضبط كما كان على خريطتنا. وقال بوكويو على الهاتف: يسمع صوت ماء. وأنتم تعلمون القوارب تطفو على الماء، ونعرف هذا القارب فقط بالقرب منا. علينا أن نفتش عن شيء ما، لقد كان في المجاري. يا جماعة، علينا الآن البحث عن مداخل. نأمل فقط أن يكون بوكويو موجودا بالفعل لنتمكن من إنقاذه أخيرا. لكنني ما زلت لا أستطيع أن أصدق أن باتو قد أكل من قبل آكل المراحيض. البطة أصبحت من الماضي. لقد رأيتموه في الغابة. كان هناك جيش بأكمله يبحث عن أشخاص آخرين. لهذا السبب من الأهمية بمكان أن ننقذ بوكويو، وهذا لن نفعله إلا بمساعدتك. إذا وضعت الآن لايك على هذا الفيديو، وإلا سيأتي تواليت إيتر الشرير وسوف يأخذ إيلي أيضا، ويأخذ نينا، ويأخذ لونا، ويأخذ بوكويو. أنتم ترون ذلك. الماء موجود هناك بالفعل في الأمام، وقد سمع هو الماء. نحن الآن ببساطة هنا بالقرب. عليكم فقط أن تبقوا أعينكم مفتوحة. وهم يزدادون أكثر فأكثر. في الغابة كان عددهم 5 6 7، هنا عددهم أكثر. ما أستطيع عد كم عددها. إذا عرفتم اكتبوا لنا في التعليقات. بس ملاحظ شيء؟ في قوارب كتير. بوكويو، على أي قارب أنت؟ أعطنا إشارة. بوكويو لازم يكون عم يتجول هون. ربما هو في الخلف خلف الجسر. هناك شيء أزرق، أليس؟ نشر شيئا. هل رأيت شيئا الآن؟ يا جماعة، أنتم رأيتم شيئا أزرق أيضا. إذا رأيتم الأزرق أرجعوا وشاهدوه مرة أخرى. وإذا كان هناك شيء أزرق اتركوا لايك. أنا ذاهب للجسر، ربما يختبئ تحت الجسر. فكرة جيدة، ربما لا يجده آكل المراحيض هناك. وهناك أيضا ظلام كثير، وهناك ظل. مخبأ جيد فقط لبوكويو. ربما نينا هناك أيضا. ترون شيئا هنا بالأسفل؟ لا أرى شيئا. لا أرى شيئا أيضا. هل ترون أحدا تحت الجسر؟ لا يوجد أحد إطلاقا، لا بوكويو ولا نينا ولا أشخاص آخرون. لكن انظر إلى هذا، هذه سيارات لأشخاص مثل بوكويو تماما. بوكويو سيستمتع كثيرا هناك، أو بأن يكون هناك. وهذا هو الحجم الصحيح أيضا. هذه سيارات مناسبة تماما لبوكويو المناسب، وسوف يأخذ حتما هذه الدراجة الزرقاء. لابد أنه هناك بالقرب. لنواصل الطيران وابقوا أعينكم يقظة. لك أوه لا، هناك تواليت إيتر ونينا. ماذا تفعل نينا هنا؟ ماذا يجري هناك؟ لا أستطيع النظر. هل ترون ما يفعلون؟ انطلقوا للتو. أين ذهبوا؟ هذه سؤال جيد. لا أستطيع مجاراة الدرون بهالسرعة. كان من المفترض أن ننقذ بوكويو، والآن يحدث كل هذا لنينا. والآن تواليت إيتر هرب مرة أخرى. لكن نينا كانت معهم. نحن نعلم الآن تويلت إيتر أكل بوكويو، تويلت إيتر أكل نينا، وتويلت إيتر أكل باتو البطة. أبطوي أباطو البطة. من التالي؟ إيلي، الفيل الوردي. لم أعد أحتمل كل هذا. نواصل الطيران. أبقوا أعينكم مفتوحة. يجب أن نجده في أي مكان. أين نينا الآن؟ وأين اختفى هذا تواليت إيتر؟ لا يستطيع أن يسير بهذه السرعة. نحن نطير بنفس السرعة. ماذا لو وصل إلى نهاية الصرف الصحي؟ لحظة يا رجل، علينا الآن فقط العودة للخريطة. نينا المسكينة ابتلعها آكل المراحيض الآن أيضا، لكن إلى أين اختفوا؟ بدرا مسح كل شيء جوا. باط نهاية الصرف الصحي لم نقم بها بعد. وفي نهاية مجرى الصرف الصحي هذا يوجد هناك منزل متهدم ومهجور. ادعوا لنا ألا نتأخر، لذلك سنطلق الطائرة المسيرة فورا. نحن الآن عند المبنى المدمر، وهنا نهاية شبكة الصرف الصحي لآكل المراحيض. هذا يعني من المفترض أن يخرج بوكويو وتويلت إيتر من هنا بالضبط. أو بوكويو يختبئ هنا من آكل المراحيض لأنه استطاع أن يحرر نفسه. لكن يمكنك رؤيته. البيت هائل للغاية. من أين نبدأ في هذا كله؟ أقترح أننا نبدأ من الطابق العلوي ونمر على كل طابق على حدة، طابقا بعد طابق. الجميل هو يمكننا رؤية كل طابق بطائرتنا المسيرة. وكونوا متيقظين. ما هذا يا ترى؟ بوكويو. ترون ذلك؟ إنه ذكي، يختبئ في القمة. هذا رائع حقا. في غرفة صغيرة اختبأ بمفرده من آكل المراحيض، وكان مدخل واحد فقط. هذا يعني كان سيرى حتما إذا جاء تويلت إيتر إليه. بفضل إعجاباتكم لقد أصبحنا الآن على الطريق الصحيح لإنقاذ بوكويو. أعتقد أيضا حتى نهاية هذا الفيديو سنتمكن من جعل بوكويو حرا. هذا ما أؤمن به أيضا، وبعدها ننقذ نينا. وبعد ذلك سننقذ البطة باتو.
وبعد ذلك سننقذ إيلي بالتأكيد. إيلي لحسن الحظ لم تؤكل بعد، لكن قد تؤكل هي أيضا طبعا. علينا التركيز الآن لندخل بالدرون. إذا كان بوكويو هناك فآكل المراحيض قد يكون أيضا هناك. طابقا تلو الآخر سنتفقد الآن بوكويو وتواليت إنتر يتعاركان. كما ترون بوكويو قوي ويبدو أن بوكويو سيهزم هذه المراحيض. بوكويو جيد للغاية، هو سينجح على الأكيد. بوكويو فرد، لقد ذهب هكذا، لقد فعلها طبعا لأنه هزم تواليت إيتر. يهرب طبعا بسرعة كبيرة. لم نكن نحن ومن معكم بالخارج فقط من أردنا إنقاذ نينا، بل بوكويو أيضا أراد هزيمة أكل المراحيض لينقذها. سيرادو الفوراني. السؤال الوحيد هو إلى أين جرى بوكويو؟ سأنزل طابقا أسفل الآن، لعله ركض إلى مخرج الطوارئ وهناك نجده. يجب علي أن يخرج من المنى حتما. ابقوا أعينكم مفتوحة. أين ذهبت؟ هناك السقف. الهاتف يرن. رومي تتصل؟ الرد حتما. أريد أن أعرف ماذا لدى رومي ليقول. حسنا سنفعل ذلك. مرحبا رومي، من الجيد أنك اتصلت. ألم يكن من المفترض أن تلتقي ببوكويو؟ أفعلت؟ لقد ارتكبت خطأ فظيعا. لقد نسيت تماما أنني كان من المفترض أن ألتقي ببوكوجو في الملعب اليوم. كنا قد اتفقنا على ذلك. كنا نريد أن نلعب معا، نضحك ونستمتع بعد الظهر، وأنا ببساطة لم أحضر. أشعر بالسوء الشديد حيال هذا. فكرة أنه ربما جلس هناك وحيدا ينتظر ويأمل أنني سآتي تجعلني حزينا بشكل لا يصدق. لم أرد ذلك أبدا، هو يعني لي الكثير، ومع ذلك خذلته. لا أعرف كيف حدث هذا لي، لكنني أريد أن أصلح الأمر. سأتوجه الآن فورا إلى الحقل بجانب الملعب. ربما لا يزال هناك، ربما ينتظرني. آمل ذلك بشدة. إذا وجدته سأعتذر له، سأخبره أنني آسف جدا وأنني لم أنسه لأنه غير مهم، بل لأن كل شيء كان في فوضى عارمة. أرجوك، أتمنى أن يكون بوكوجو لا يزال موجودا هناك. لقد أغلقت الخط. هل سمعتم هذا؟ كان من المفترض أن تلتقي ببوكويو في البداية ونسيت الأمر تماما وقضت كل الوقت مع جينو. يجب علينا الآن أن نتبع رومي فورا. تريد الذهاب إلى بوكويو فورا؟ لقد إلى أين ذهب رومي وبوكويو الآن؟ ربما ذهبا إلى إيلي البيت في حديقة الحيوان، أو ربما إلى نينا في المسبح. والآن ضعوا إعجابا جميعا، لأنه عند 10,000 إعجاب سنطير هنا إلى هذا الصندوق الغامض الذي يحمل علامة استفهام. سنطير الآن مباشرة إلى المسبح، ونأمل أن نجد هناك بوكوجو ورومي ونينا. نحن الآن هنا في المسبح الخارجي، ونأمل أن نجد بوكوجو ورومي. لكن وفقا لخريطتنا من الممكن أن تكون نينا موجودة هناك أيضا. لذلك يا مشاهدينا الأعزاء في الخارج، ابقوا أعينكم مفتوحة جيدا. سيكون ذلك رائعا جدا بالطبع لو التقت نينا وبوكوجو ورومي معا. ها هما باتو وإيلي، هو الفيل الوردي وتلك البطة ذات القبعة الخضراء، وهما يلهوان في الماء. إنهما يستمتعان حقا، إنهما بالفعل في حوض السباحة. أنتم تعلمون البطة تحب الماء وتستمتع مع الفيل وخرطومه باتو وإيلي. لم أكن لأصدق أننا سنراهم أيضا في هذا الفيديو اليوم. هل سيجتمع الجميع حقا الآن؟ حتى باتو وإيلي، باتو، إيلي، بوكويو ورومي. يا جماعة، هذه أسماء كثيرة وصعبة، ونينا قد تكون موجودة أيضا. إذا رأينا نينا يجب عليكم بالتأكيد أن تضغطوا إعجابا. سنحلق الآن بطائرتنا المسيرة فوق المسبح كله ونبحث عن نينا. لكنكم ترون لم يكن هنا أحد غير باتو وإيلي. لكنهما رائعان. لا، شو هذا الآن؟ هل رأيتم ذلك؟ كان هناك شخص، ما كان هناك شخص. رجعوا، كانت بطة على ما يبدو. هل كان هذا باتو الذي حلق مرورا؟ ماذا؟ هل تستطيع البطة الطيران؟ طبعا البطة تستطيع الطيران. لابد أنه كان باتو. لكن ليش بيطير باتو الآن من المسبح؟ ربما يريد تدمير دروننا. لا، ما أصدق ذلك. باتو دائما لطيف وودود. حسنا، سنواصل الطيران. أبقوا أعينكم مفتوحة. سنبحث عن رومي الآن بالتأكيد. ماذا؟ أين أصبح هذا الآن؟ هل تسمعوا هذا؟ لقد وصلنا إلى 10,000 إعجاب، وبما أنكم جميعا بفضل جهودكم أعطيتم 10,000 إعجاب، سنطير الآن فورا إلى هذا الصندوق الغامض الذي يحمل علامة استفهام. نحن الآن هنا بطائرتنا المسيرة في ساحة الخردة، وعلى خريطتنا كانت العلبة الغامضة وعليها علامة استفهام. فماذا يمكن أن يعني هذا الآن؟ ولكن شكرا جزيلا على 10,000 إعجاب، لأننا أخيرا نستطيع الطيران إلى هناك. أنا متحمس جدا لأعرف من هي الشخصية الغامضة التي تنتظرنا هنا في ساحة الخردة. علامة الاستفهام ليست شخصا بالطبع، لذا سيصبح الأمر مشوقا جدا الآن. ربما يكون شيئا آخر تماما. سنجوب ونستكشف ساحة الخردة بأكملها معكم. هناك روميو وبوكويو. أكن لأتوقع هذا أن روميو وبوكويو يلتقيا هنا في مكان النفايات.
ماذا يفعلان يا ترى في مكب النفايات؟ سنبحث في مكب النفايات بأكمله، ربما نجد المزيد من الأشياء الغامضة. لكن هناك الكثير من الأماكن الأجمل في الحقول أو في المسبح. ماذا يفعلون في ساحة الخردة؟ يجب علينا أن نتبع هذا الدليل. على خريطتنا لم تكن العلبة الغامضة التي عليها علامة استفهام موجودة عبثا. هذا لا يعني إلا أن هناك المزيد قادم، لذلك ابقوا معنا بالتأكيد. لكنني لا أرى أحدا، وكأن روميو وبوكويو قد هربا. لا يوجد أحد هنا أيضا. علينا تفتيش ساحة الخردة بأكملها. سنفعل ذلك الآن، ويمكنكم الاستمرار في الإعجاب حتى لو وصلنا ل10,000 إعجاب. ربما نجد هناك أيضا باتو ونينا والآخرين جميعا، أو إيلي الفيل الوردي. هذه فكرة جيدة، لكن حتى الآن لم نجد سوى بوكويو ورومي. لقد حلقت الآن بطائرتنا بدون طيار في حاوية الخردة هذه، لكن لا يوجد هنا سوى القمامة. هل تعتقد أن شخصا ما قد اختبأ بداخلها أو هنا في الشيء الأخضر؟ لكن هنا لا يوجد سوى خردة في كل مكان، لذلك هو ساحة خردة أصلا. كنت سأقول ذلك للتو. هذا منطقي، إنها ساحة خردة. سنواصل البحث. وجدنا بوكويو ورومي هنا، لقد كنا محظوظين جدا بذلك. لكن هل هما الاثنان الوحيدان الموجودان هناك، أم أن هناك الكثير والكثير غيرهما؟ تخيل لو لم يكن هناك بوكويو أو رومي فقط. ماذا لو جاء جينو فجأة أيضا؟ سنطير فوق كل شيء. لا تغلقوا الفيديو وشاهدوه حتى النهاية. المهم أن يكون هناك رومي، بوكويو، باتو وإيلي، الأربعة كلهم، ويرقصون ويستمتعون. إنهم يقضون وقتا ممتعا حقا في ساحة الخردة هذه. ترونهم، باتو، بوكويو، إيلي ورومي، إنهم يستمتعون حقا. ساحة الخردة هذه لابد أنها مليئة بالسحر. هذا مؤشر جيد جدا، وانظروا إلي. هنا في كل مكان لا توجد سوى حاويات. هل رومي يتصل بنا الآن؟ رومي يتصل بنا، ماذا نفعل الآن؟ لابد أن ترد، ربما رومي في خطر. الدودة الجائعة ابتلعتني للتو، والآن أنا محبوس في بطنها. من فضلكم أطلقوا طائرتكم المسيرة وأنقذوني من بطن الدودة الجائعة. لم يتبقى لي الكثير من الوقت. رومي أغلقت الهاتف. هل سمعتم ماذا قالت؟ لقد أكلتها الدودة الجائعة. لا أصدق ذلك. لماذا يحدث لرومي؟ لننظر فورا في لقطات المراقبة، ربما نرى ما حدث لها. ماذا ننتظر؟ ها هي الدودة الجائعة، ها هي رومي ولا تلاحظ الدودة. التهمت الدودة الجائعة رومي. وإلى أين تذهب الدودة الجائعة الآن؟ لا أعرف. على أي حال لقد التهمت رومي إنها تدخل الأرض وتختفي. الإشارة اختفت. لماذا اختفت إشارتنا الآن؟ لقد سمعت رومي إنها تحتاج مساعدتنا. يجب أن نذهب إلى هناك فورا بالطائرة بدون طيار. في بداية الفيديو اتصلت بنا رومي وقالت إن الدودة الجائعة أكلتها. الآن نعرف لماذا. والدودة ذهبت تحت الأرض. يمكننا الآن الطيران بالدرون بالضبط إلى هناك. رأيتم أين هذا المكان؟ هذا موقف سيارات، ورومي يريد منا أن ننقذها بالدرون الآن. وكلكم ضعوا لايك لرومي. بمساعدتكم يمكننا إنقاذ رومي. اشتركوا بقناتنا، الاشتراك مجاني تماما، وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم. لا وقت لدينا لنضيعه. علينا إطلاق الدرون الآن فورا. نحن الآن في طريقنا مباشرة إلى المكان الذي أكلت فيه الدودة الجائعة رومي. نأمل ألا نتأخر وننقذ رومي معكم سويا. ترون هنا هذا الموقف الكبير، لا توجد فيه سيارة. هنا اتهم رومي. هذا هو المكان بالضبط الذي رأيناه بكاميرا المراقبة. حطوا لايك لأننا ذاهبون. يا رب ننقذ رومي وإن شاء الله. ألقي نظرة على ما يحدث للأرض. أنتم ترون الدودة الجائعة تحت الأرض. هذا يعني أننا بالضبط في المكان الصحيح. لقد حلقنا بالدرون بشكل سليم. حيث زحف الدود أو مرة انفجرت الأرض. ورومي في دودة جائعة. حسنا، نحن على صواب ولم نتأخر بعد. لا تزال لدينا فرصة لإنقاذ رومي. السؤال هو أين يذهب الدود الجائع تحت الأرض؟ لا أعرف. نحلق فوق المنطقة بأكملها. لحسن الحظ أنتم معنا. لا تغلقوا وشاهدوا الفيديو حتى للنهاية، لأننا نحتاج دعمكم. معكم فقط يمكننا إنقاذ رومي. انظر في الأسفل حاوية حمراء. ماذا لو كان مدخلا؟ فكرة جيدة. هل يذهب تحت الأرض طعاما للدود؟ للأسف لا، إنها مجرد أكياس قمامة. هذا مجرد مكب نفايات. لكن تعلم، الدودة الجائعة تأكل حتى القمامة. علينا أن نواصل الطيران حتما. لقد وجدنا رومي وهو في معدة الدودة الجائعة. رومي جدا جدا. أوه لا، ها هو ذا. الدودة تراه يمشي بالطريق. إيه كم هو مقرف، والمخاط خلفه. رأيتم هذا يا أصدقاء؟ لكن كان يبدو ضخما جدا. يا جماعة، هل الدودة تمشي أم تزحف؟ ماذا تفعل الدودة؟ لقد زحف قليلا عبر الشارع. لقد رأيناه. وتميزون الدودة الجائعة برأسها الكبير وعينيها مختلفتي الحجم، ولهذا الفم الكبير كان بإمكانه أكل رومي بسهولة. الجرس يرن. من هذا؟ علينا أن نرى. لا يجب أن نفتح الباب. ماذا لو كان الدود الجائع؟ ماذا لو كان رومي؟ علينا فتح الباب. ألا تسمعون ذلك؟ شخص ما أو دودة ترن جرس بابنا بجنون. هيا بنا إلى الباب. يا له من صندوق. أنا دوجع. تعرفون؟
من وضع الصندوق عند بابنا؟ لا أعرف، لكنها ثقيلة جدا، فماذا نفعل بها؟ يجب فتحها طبعا بسبب الدودة الجائعة. أعجبوا واشتركوا، سنفتحها معكم الآن. هل لست متأكدا إن كان علينا فتح هذا الصندوق؟ انظر كم تبدو الدودة شريرة. عيناه كبيرتان ومختلفتان، لكن لما لا يضع أحد آخر صندوق الدود الجائع هذا أمام بابنا؟ في الواقع يجب أن نفتحها لكم معكم، لذا ضعوا إعجابا وسنفتح الصندوق فورا. ما هذا؟ فيه ديدان وبها طين. شوفوا، في ديدان حقيقية. ماذا تفعل الديدان في الصندوق؟ لا أعرف، لكن هذا منطقي. هذه دودة جائعة، كلها جائعة. الديدان ربما عائلته كل ديدان الدودة الجائعة بالداخل. علينا أكل الديدان الآن حتما. هل أنت مجنون؟ هل من المفترض أن نأكل دودة كهذه من الصندوق؟ تبدو شهية جدا ويمكن حتى مدها كثيرا. متسخة جدا ومليئة بالتراب. لا مشكلة، هذه ديدان جائعة ونحن بشر جائعون، فلنأكلها الآن. ربما ننقذ رومي بأكل الديدان. اشتركوا بقناتنا الآن وسنأكل هذه الديدان الجائعة. لذيذ. هل هذا لذيذ؟ طعمه تراب فقط. طعمها كالأرض يا رفاق. هذه ديدان جائعة، ماذا تفعل هناك؟ هل ستأكل المزيد من الديدان؟ هل طعمه لذيذ؟ هل كل شيء بخير معك أم ماذا يحدث لك الآن؟ هل كل شيء بخير حقا؟ أنا بخير، كان الأكل لذيذا جدا، لكن دعنا نرى ما بداخل الصندوق. لابد أن يكون هناك شيء آخر غير الديدان، لكن لا أجد شيئا. هناك شيء. هذه خرة الدودة الجائعة. ما هذا؟ كم هذا مقرف. هل جنان؟ علينا أن نرى ما بداخلها أيضا. عندي شيء، في شيء طالع. هذه رومي وهي مدفونة في الأرض. هذه علامة وقتنا نفد. علينا إنقاذ رومي فورا من الدودة الجائعة. أعجبوا واشتركوا بالقناة. رومي في خطر، يجب أن ننقذها من الدودة الجائعة. لذلك نطلق الدرون فورا ونطير إلى رومي.